الاخوة الاخوات، يلاه دابا غير كيجي من الكوايد ياك. كنت باغي نكوموندي كتاب واحد، شو شحال كومونديت من كتاب، ودابا بغيت نبارطاجي معكم شنو هما الكتب اللي خديتهم. اول كتاب اللي خديته هو هذا، ها هو Your Next 5 Move، هذا هو الاول. كاين الثاني هو هذا 10 x easier than 2 x، كاين هذا ديال ال sales، هذا تا هو كنسمع بلي كتاب ماضي، هذا ديال ال sales. وكاين الثالث ديال ال management، حيت عندي مشكل في الشركة من ناحية ال management وكذا، يعني غادي نقرا هذا باش نعرف الاشكال. المهم ما علينا، المهم هذا كتاب نتاع ال management. وهذا عاوتاني personal MBA، كنسمع حتى هو بلا مزيان، ما عرفتش، المهم we'll see. وكاين هذا مهم بزاف، The One Thing. هاد The One Thing حتى هو كنسمع بلي راه ناضي. شوفوا ال concept نتاع The One Thing راه مهم بزاف، ما علينا حتى après نشرح لكم. وكاين هذا economics، وكاين هذا Why Nations Fail. ماشي كامل، ماشي question دابا نقدر نقراهم كاملين، نقدر نقراهم bien sûr ياك، ولكن bien sûr غادي نقراهم كاملين ان شاء الله باذن الله. دابا كل ما كنشوف هذوك الكتب كاملين اللي كاين هنايا، كل ما كنعرف راسي بلا راني ما عرفت اي حاجه. مثلا عندي خصني بزاف ديال العلم اللي خصني نعرفو وبزاف الامور اللي خصني نقراهم باش نعرف. يعني كل ما كتشوف هادشي قدام عينك، كل ما كتعرف راسك بلا راه مازال ما عرفتي شي حاجه، وخصك تزيد زعما تزيد développer راسك اكثر. وصافي، هادشي اللي كاين. يعني زعما partage معكم الكتب اللي كناخذهم باش زعما مثلا شي واحد اللي بغى ياخذهم، ما هادو عندك هذا. المهم انا نوريكم ماشي كامل، يعني راه الاخر اللهم بارك. حتى نوريكم ال collection اللي عندي تما، كاين في ال bibliothèque عندي كثار من هادشي. المهم الخبر كاين شي كيفرحني، دابا انا كنشوف الكتب كيفرحوني.